Salam alaikum. في هذا الفيديو غادي نشوفو un résumé du chapitre de la thermodynamique. بالنسبة لهاد الطريقة ديال انك تشوف ان ريزومي، يعني ما قريتيش الدرس المفصل، ما قريتيش لي كور ديطايي لي شابيتر ديال لو موديول وبغيتي تشوف ان ريزومي ومنو تمشي للإكزامان، هادي طريقة ما كنصحش بها. الوغ الطريقة المثالية هي انك تقرا كل درس بوحدو، وكل درس تخدملو لا سيري ديالو، عاد من بعد تخدم لي بروبليم اللي كيكونوا في ليكزامان. لكن حنا غادي نفترضوا باللي كاينين اسباب اللي خلوك ما تقراش هاد المادة هادي في الاول، ما تتبعش مع الاستاذ وتكون اجور، عندك بعض الاسباب اللي خلوك تمشي لهاد لو ريزومي. اذا الفكرة ديال هاد لا فيديو هي اننا غادي نشوفو فيها لا تيرموديناميك من البداية حتى الاخر. المعلومات اللي غادي يكونوا في هاد لا فيديو كافيين باش انك تخدم لي زيكزامان، او على الاقل كافيين باش انك تفاليدي لو موديول. اذا نتوما ما عليكم الا تبارطاجيو هاد لا فيديو مع الناس اللي كيقراو حتى لدقيقة 90. اول حاجه غادي نشوفو هما لي زوتي ماتيماتيك اللي غادي نحتاجو في لا تيرموديناميك. بالضبط غادي نحتاجو لي فونكسيون دو بليزيور فاريابل، وبالضبط لي فونكسيون دو دو فاريابل اي لي فونكسيون دو تروا فاريابل. حنا ديجا كنعرفو لي فونكسيون دون سول فاريابل. مثلا الا خدينا هاد لا فونكسيون هادي اف دو اكس ايكالا 1 sur x fois ln de x. Alors, il y a une fonction d'une seule variable liée à x. On va utiliser les fonctions de deux variables. Par exemple, la fonction f de x, y égale à, par exemple, ln de x sur y. Donc, il y a une fonction de deux variables liées à x et y. On a une fonction de trois variables, par exemple la fonction f qui est associée à x, y, z, trois variables réelles x, y, z. F de x, y, z égale à, par exemple, x, y plus y, z. Donc elle dit une fonction de trois variables et on met x, y et z. Les fonctions d'une variable réelle et d'une seule variable كنا شفنا la notion ديال la dérivée ديال الاشتقاق. هنا غادي نشوفو la notion de la différentielle. Donc غادي ناخد f une fonction à trois variables، غادي نعرفو la différentielle de f اللي هي df. اشنو هي هاد df؟ هي f de x plus dx y plus dy et z plus dz. Avec head dx, dy et dz tend vers 0. Alors dx, dy, dz tend vers 0. يعني ملي تنقول dx يعني une variation infinitésimale، واحد لا فارياسيون صغيرة بزاف في القيمة ديال x. داكشي اللي جاتنا dx يؤول لزيرو. Donc f de x plus dx, y plus dy et z plus dz. يعني تنفاريي x, y و z بواحد لا فارياسيون انفينيتيسيمال، فارياسيون اللي صغيرة بزاف. موان f de x, y, z. دونك شنو تندير؟ تنفاريي x, y et z بواحد لا فارياسيون صغيرة بزاف. هذا غيولي مثلا x بريم، y غادي يولي y بريم و z غادي يولي z بريم. يعني خديت x زدت عليها ديك d x، y زدت عليها d y و z زدت عليها d z، عطاوني x بريم y بريم z بريم. غادي نحسب ليماج ديال هاد لو تريبلي ديال x بريم y بريم z بريم ب f. دونك عندنا f دو x بريم y بريم z بريم موان f دو x y z. هادي كتسمى لا ديفيرونسيال دو لا فونكسيون دو تروا فاريابل f، كنرمزولها ب df. هاد لا ديفيرونسيال هادي كيمكن لينا نعبرو عليها بطريقة أخرى. أشنو كتساوي هادي؟ كتساوي لا ديريفي بارسيال دو f par rapport à x fois dx plus la dérivée partielle de f par rapport à y fois dy plus la dérivée partielle de f
par rapport à z fois dz. ما غاديش نقولو منين جبنا هاد لو باساج، اللي بغا يعرف هاد التفاصيل هادو كيمشي يشوف الدرس المفصل راه فيه هاد الامور هادي. حنا غادي نشوفو غير الامور اللي غادي نحتاجوها. المهم هاد لو ديفيرونسيال هادي كيمكن لينا نكتبوها بهاد الطريقة، وكيمكن لينا نبرهنو بلي كنكتبوها على هاد الطريقة هادي. La dérivée partielle de f par rapport à x fois 2x plus la dérivée partielle de f par rapport à y fois 2y plus la dérivée partielle de f par rapport à z fois dz. اشنو هما هاد لي كومبوزونت اللي هما لي ديريفي بارسيال دو f par rapport à x par rapport à y et par rapport à z. هادو قلنا كيتسماو لي ديريفي بارسيال. في لي فونكسيون دون سول فاريابل كنقولو ديريفي، ولكن فاش كنفوتو اون سول فاريابل تنوليو نهضرو على لي ديريفي بارسيال. تو سامبلومون شنو هي لا ديريفي بارسيال دو f par rapport à x؟ Tout simplement, on dérive f par rapport à x en considérant que les autres variables sont des constantes. يعني هادوك y و z غادي نشوفهم دي كونستانت وغادي نمشي نديريفي لا فونكسيون f في حالة لا فاريابل ديالها هي x. كنشوف لا فاريابل ديالها هي x، y و z كنشوفهم دي كونستانت. متفقين؟ مثلا في هاد المثال اللي خدينا هنا f x y z égale x y plus y z مثلا. نديرو لا ديريفي بارسيال دو f par rapport à x. كنكتبو لا ديريفي بارسيال دو f par rapport à x دلتا f على دلتا x، ثم هنا كنكتبو y z. دونك هنا كنقصدو بلي y و z سون دي كونستانت. شنو كتساوي هادي؟ عندنا y فوا x، x هي لا فاريابل و y كونستانت، يعني شنو هي لا ديريفي دو x y ولا ديال y x؟ شنو هي لا ديريفي ديال 3x؟ هي 3. لا ديريفي ديال 4x هي 4. دونك لا ديريفي ديال y حتى هي فحال 3 فحال 4. دونك شنو هي لا ديريفي هنايا؟ هي y. دونك كتبقى عندي هنا y بلس y z. هاد y z ما فيهاش x، حنا غادي نعتبرو بلي y كونستانت و z كونستانت. دونك لا ديريفي ديال كونستانت شنو هي؟ هي 0. دونك la dérivée partielle de f par rapport à x est égale à y, tout simplement. نخدمو la dérivée partielle de f par rapport à y. Donc, considérons que x et z sont des constantes. هنا خاصني نولف هاد القضية هادي بلي كالكول، نولف أنه ممكن تكون عندي فاريابل سميتها y وممكن تكون سميتها z، لأنني أنا مولف في المات ديما لا فاريابل كنسميوها اكس، يعني في لي فونكسيون. ولكن بصفة عامة إلا خدمنا في لي فونكسيون دو بليزيور فاريابل ممكن نعتبر لا فاريابل هي y وممكن نعتبرها هي z. خاصني نولف هاد القضية. دونك دابا شنو هي لا ديريفي ديال اكس y؟ إلا اعتبرنا بلي y هي لا فاريابل و x هي الكونستانت، ف غتكون لا ديريفي هي x ماشي y. دونك حنا في الجدول كنعرفو بلي لا ديريفي ديال ا اكس شنو هي؟ هي ا، ولكن الا كانت اكس هي لا فاريابل فغنحيد اكس وندير ايكغيك. دونك شنو هي لا ديريفي ديال ا ايكغيك؟ هي ا. هنا عندي اكس فوق ايكغيك، ايكغيك هي لا فاريابل، دونك شكون هي ا هنا؟ هي اكس. دونك لا ديريفي هي اكس. هاد القضية كتبغي غير نولفوها شوية، ما هي راه بسيطة. دونك لا ديريفي بارسيال دو اف بارابور ا ايكغيك هي اكس بلس حنايا يلاه ديريفينا هادشي الأولاني غادي نزيدو هاد إيكغيك زاد حتى هي. دونك إيكغيك فوا زاد شنو هي لا ديريفي ديال إيكغيك فوا زاد؟ يعني إلا اعتبرنا بلي إيكغيك هي لا فاريابل دونك هي زاد، إي دونك لا ديريفي بارسيال دو إف بارابور أ إيكغيك هي إكس بلس زاد. إي فينالمون لا ديريفي بارسيال دو إف بارابور أ زاد إلا كان إيكغيك إي إكس دي كونستونط هي، إلا اعتبرنا بلي زاد هي لا فاريابل بالنسبة لإكس فوا إيكغيك معنديش زاد دونك زيرو بلس بالنسبة لإيكغيك فوا زاد لا فاريابل هي زاد دونك شنو هي لا ديريفي؟ هي إيكغيك. دونك حددنا لي تخوا ديريفي بارسيال اللي يمكن ليا دابا نعبر على لا ديفيرونسيال. إي دونك لا ديفيرونسيال دو إف شنو هي؟ لا ديريفي بارسيال دو إف بارابور أ إكس هي إيكغيك دونك إيكغيك دي إكس بلس la dérivée partielle de f par rapport à y
هي x plus z. Donc هادشي هذا فوا dy plus la dérivée partielle de f par rapport à z هي y, donc plus y fois dz. Et donc هذه هي la différentielle de f. ناخدو un exemple. مثلا le volume d'un cône du rayon V et de hauteur h. Donc le volume d'un cône كنعبرو عليه بهاد العلاقة هادي R à la puissance 2 fois H fois P sur 3. Donc ça le volume d'un cône dépend de R, son rayon, et de la hauteur H. Donc هذا une fonction à deux variables اللي هما R et H. RH ou la HR, la même chose. Alors P a une constante. Donc il حسبنا la dérivée partielle de V par rapport à R. شنو كتساوي هادي؟ Alors هاد H fois P sur 3 غنعتبرها constante, donc كتخرج برا H fois P sur 3. Donc شنو هي la dérivée de R à la puissance 2 هي 2R. Donc غتبقى عندي 2 sur 3 fois H fois P fois R. إلا حسبنا la dérivée partielle de V par rapport à H هاد المرة شنو كتساوي؟ Alors غادي نعتبرو بلي H هي la constante هي la variable و R هي la constante. Donc بالنسبة ل P fois R carré sur 3 تخرج برا P fois R à la puissance 2 sur 3 برا تبقى عندي H. شنو هي la dérivée de H هي واحد. Donc غتبقى عندي P fois R carré sur 3. Alors بالنسبة لهاد la dérivée partielle الأولى elle décrit quoi? Elle décrit la façon dont V, le volume d'un cône, varie si son rayon est changé en maintenant sa hauteur constante. يعني كتوصف لي الطريقة باش كيتغير الحجم إلا غيرنا لو rayon R ولكن نعتبرنا باللي لا hauteur ثابتة. دونك دائما هذه هي الفكرة ديال لا ديريفي بارسيال. كتعطيني elle décrit la façon dont f, avec f يعني بصفة عامة une fonction f, varie si on change هذيك لا variable اللي حسبنا بالنسبة ليها لا ديريفي بارسيال. بحال مثلا هنا عندي f هي v, لا variable اللي حسبنا بالنسبة ليها لا ديريفي بارسيال هي لو rayon. دونك هاد لا كونتيتي هادي اللي هي 2 sur 3 fois h fois p fois r décrit la façon dont le volume varie si le rayon est changé. لكن en maintenant les autres variables constantes. في هاد الحالة la hauteur h. يعني تنفيكسي la hauteur ونبقى نبدل في لو rayon. هادي هي الفكرة. نفس الحاجة بالنسبة لا ديريفي بارسيال par rapport à h. هادي décrit la façon dont le volume v varie si on change la hauteur. إلا بدلنا la hauteur يعني بدلنا الارتفاع en maintenant r constante. ثم نحتفظوا على لو rayon يبقى constant. مثلا لا مونوتوني، هادي غير مثال. لا مونوتوني الرتابة، نشوفو لا ديريفي بارسيال دو في بارابور ا ار. لاحظو بلي هاد 2 sur 3 fois h fois p fois r هادي راها supérieur ou égal à 0. دونك إلا r تزاد فحتى لو فوليوم كيتزاد. شفنا هاد القضية في لا ديريفي العادية في لي فونكسيون دون سول فاريابل. شنو كتعطيني لا ديريفي؟ كتعطيني لا مونوتوني الرتابة. إلا كانت f بريم بوزيتيف لا فونكسيون اي كروسونت، بمعنى فاش كنبدلو اكس فاش كنكبرو اكس كتكبر حتى اف. هنا حسبنا لا ديريفي بارابور ار لقيناها بوزيتيف، دونك إلا كبر ار كيكبر معاه في. دونك لاحظوا أنها عطاتني كيفاش كيتغير في إلا بدلنا ار واعتبرنا بلي اش كونستانت. نفس الحاجة مع هادي، لاحظوا بلي هادي حتى هي كبر من زيرو، إذن فاش كيكبر اش حتى لو فوليوم كيكبر. كيمكن لينا بما أننا عرفنا لي ديريفي بارسيال كاملين كيمكن لينا دابا نعرفو لا فاسون دون فاري لو فوليوم سي h et r les deux sont changés. باش كنعرفو هاد القضية بلا ديفيرونسيال، لا ديفيرونسيال دو في اللي هي دي في شنو كتساوي؟ تساوي h
2 sur 3 fois h fois pi fois r fois dr plus pi fois r carré sur 3 fois dh. إذن هاد لا ديفيرونسيال كتعطيني هاد المرة معلومات على لا فارياسيون ديال لو فوليوم واخا نبدلوهم بجوج، مبقاش عندي داك المشكل ديال نخلي ار كونستونط نشوف اش اولا نخلي اش كونستونط ونشوف ار، واخا نبدلهم بجوج كيمكن ليا نعرف معلومات على لا فارياسيون ديال لو فوليوم الا بدلنا اش ار، يعني بدلنا لي دو ولا فاريينا لي دو. اخر حاجه قبل ما نشوفو الموضوع ديالنا بالنسبه للقواعد ديال هاد لا ديفيرونسيال فحالهم فحال القواعد ديال لي ديريفي اللي شايفين في الدرس ديال لا ديريفي دون فونكسيون دون سول فاريابل. دونك يعني لا ديريفي ولا لا ديفيرونسيال دون سوم، لا ديفيرونسيال ديال لو برودوي، دونك هادو كاملين تيبقاو فالابل. مثلا لا ديفيرونسيال ديال لو برودوي اف فوا جي مثلا، اف اي جي دو فونكسيون دو 3 فاريابل مثلا وبغينا لا ديفيرونسيال دو اف فوا جي، هادي كتساوي لا ديفيرونسيال دو اف فوا جي بلس جي فوا لا ديفيرونسيال دو اف. متفقين؟ مثلا لا ديفيرونسيال ديال الواحد على اف هادي هي موان زان ولا موان لا ديفيرونسيال دو اف على اف على بويسونس 2. يعني دوك القواعد اللي تنعرفو لا لي ديريفي نحيدو ديك اف بريم نحيدو ديك جي بريم ونعوضوهم بالدي اف دي جي. نورمالمون هادي هي الاصل، لا ديفيرونسيال هي الاصل، عاد كندوزو لا ديريفي.